وعليكم السلام. واش هذاك الشيء اللي كتبتي في ال commentaire بصح؟ oui بصح. بلاتي عافاك غير نتغدى، حيت انا طلعت معاك اصلا انت خسر راسي. ها انت غير بشوية عليك، غير بشوية عليك، ياك؟ غير بشوية عليك. خاصك تقرا. كيطلع لي لا فدايو. اش كيطلع لك؟ نعم، كيطلعوا لي la vidéo ديالك، mais الصراحة ما عمري فكرت نصيفط لك، غير حتى تزيرت دابا وقلت نصيفط لك. مرحبا بك، عافاك. المدينة اللي انت فيها وسميتك باش لا. تبقى. لا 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 لا، كوني هاني، كوني هاني. alors انت كتبتي في commentaire ان الوالدة ديالك فايت تقتلات، وانت تقدر تعاود لينا تقريبا اش وقع الا تقدر؟ لا، ما عنديش مشكل، مادام طلعت انا غنعاود، غير ما نقدرش ندخل بزاف في les détails. bien sûr، bien sûr، عطينا غير فكره. انا عندي 20 عام، بابا وماما طلقوا. امتى؟ فاش كانت عندي تقريبا 14 13 عام. كنا عايشين في واحد المدينة وتحولنا لمدينة اخرى مور ما طلقات الوالده. فالمهم كانوا شي مشاكل هكا بين العائله. فاش قربت ماما مسكينه تموت، كانت ديك الساعة عندي تقريبا 17 عام. ماما ماتت بسحر مأكول توكال. وانتم عارفين شكون وكلها؟ انا كنت صغير ولكن عاقل على الاحداث و les détails كاملين، واللي وكلها هي خالتي. اختها؟ آه. متاكد ولا غير هضره؟ انا نقول لك، انا شوف، انا كنت باقي صغير في ديك الوقيته وما لقيتش زعما شي حد اللي غيوقف لا معايا لا مع ماما، فهمتي؟ Mais انا كنت عارف باللي خالتي اللي قتلاتها، انه اخر كانت ماما خلات des vocaux مع واحد الطبيب ديالها كتقول انا سبابي في هاد المرضى فلانه وفلانه وداك الشيء. mais من بعد ملي ماما ملي مرضات، انا ما كنت قدرت ندير والو، لانه بابا ما كانش معايا، خوتي ما كانوش معايا، وكانت دايرة بينا في ديك الوقيته فاش ماما مريضه خالتي، واللي سببها اصلا في المرض. واخا، سؤال، اش كان كيوقع ليها؟ شنو هما العوارض اللي كانت كتعاني منهم؟ شوف، انا ماما مرضات بالزربه وماتت بالزربه، مرضات في شهر 1، ماتت في شهر 3. اش كان كيوقع لها؟ اش كنتي مثلا ملي كانت كترد وداك الشيء، شنو هو الغريب في الامر؟ قبل ما تبدا ترد، منين بدات كتحس براسها ماشي بخير، ما عقلتش بالضبط شنو في الاول اللي كانت، شنو لاحظات. mais ملي كنت كنمشي انا وياها، المهم بلاتي دابا راني شوية شوية لك اخويا، شوية. ملي كنت شي شويه، ملي كانت كتحس راسها ماشي بخير في الاول وما عارفاش شنو عندها بالضبط، من غير كتقول انني عندي المصران، عندي شي حاجة في المصران، كنا كنمشيو عند.